لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، حضرة الرئيس المحترم والمستمعون الكرام، إني أريد أن أخطب أمامكم عن ضبط أهمية التعليمية الإسلامية في اللغة العربية. إخوتي وأحبتي في الله، كان ينبغي أن تكون لغته الرسمية هي اللغة العربية، وإذا كان المثقفون العصريون عندما يستمعون يتكلمون باللغة الإنجليزية ويعتزون بها، فما بال العلماء الأجلة، فما بال العلماء الذين درسوا الشريعة الإسلامية والسيرة النبوية المطهرة وعاشوا أزمانا متطاولة في رحاب اللغة العربية، درسوا هذه اللغة صغارا وتدبروها كبارا، وفسروا كتاب الله تبارك وتعالى والسنة المطهرة بهذه اللغة العربية. لماذا لا تكون هذه اللغة العربية وهي لغة رسمية في مؤتمراتنا وندواتنا؟ لقد كان ينبغي ذلك، ولكن يبدو أننا قد ابتعدنا عن مصادرنا لا عن اللغة العربية فحسب، بل ليبدو لي أننا قد ابتعدنا عنه، فأستحسن أن أتكلم معكم بهذه اللغة العربية وعن هذا المنهج التعليمي قليلا. إخواني، إن المنهج التعليمي الذي درسناه في كتاب الله تبارك وتعالى والذي طبقه المصطفى صلوات الله وسلامه عليه من اليوم الأول عندما نزل عليه الوحي الأول في كتاب الله تبارك وتعالى في غار حراء إلى آخر يوم من حياته صلوات الله وسلامه عليه، إنه منهج يبدأ بقوله تبارك وتعالى: وقد اختار الله عز وجل آيات من سورة العلق لينزلها على هذا النبي المختار الذي أرسل للعالمين جميعا. اختار الله تبارك وتعالى من هذا المصحف الذي كان في اللوح المحفوظ ثم أنزل إلى السماء الدنيا، وأمر جبرائيل أن يحمل هذه الآيات الأولى من سورة اقرأ، هي الآيات التي وضعت الأساس المنهج التعليمي الذي وضعت المنهج الدراسي، والتي جاءت بالسورة العملاقة العلمية التعليمية العظيمة في الدنيا المعاصرة لنبي المصطفى صلوات الله وسلامه عليه، ذلك العالم المعاصر الذي كشف الله تبارك وتعالى عن خفاياه وعن خباياه، والذي كشف الله تبارك وتعالى عن سوءاته وعن سيئاته وعن أمراضه. فقال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. لقد كان الفساد مستطيرا ومنتشرا، الفساد في كل المجالات. كان هذا الفساد ساكتا على الدنيا المعاصرة، على الدولة الساسانية الإيرانية والدولة الرومية البيزنطية ودولة هند القديم ودولة مصر ودولة العراق. كانت الحكومات، كان الحكام، وكان العامة من الناس في جاهلية الجهلة يعيشون هذا الفساد المستشري في كل مجالات الحياة. وإذا بالله تبارك وتعالى عندما أراد أن يبعث هذا النبي المصطفى المختار الذي يكون خاتم النبيين وخاتم النبيين، والذي يكون رسول العالمين ورسول الإنسانية، نبي الرحمة ونبي الهدى، إنما أراد الله تبارك وتعالى أن يبعث هذا النبي المختار الذي أرسل للعالمين عندما أراد الله تبارك وتعالى أن يبعث هذا النبي المختار الذي يكون خاتم النبيين وخاتم النبيين، والذي
ليكون رسول العالمين ورسول الإنسانية، نبي الرحمة ونبي الهدى. إنما أراد الله تبارك وتعالى أن يبعث هذا النبي المختار. بدأ بهذه الآيات الأولى التي وضعت أساس المنهج التعليمي الدراسي، وليس هذا المنهج التعليمي. فأستمعكم عذرا للمكاتب والمدارس والجامعات الإسلامية حسب المصطلح الذي جرينا عليه لم يكن هذا المنهج لهذه المدارس المحدودة الخاصة، كان هذا المنهج التعليمي، المنهج التعليمي للعالم كله، للإنسانية كلها، كان منهجا للجزيرة العربية وللقارات كلها. لقد كان الله تبارك وتعالى يخاطب بهذا المنهج البشر جميعا، الخاصة والعامة، أن يطبقوا هذا المنهج. كانوا يدرسون وكانوا يكتبون وكانوا يتعلمون. كانت هنالك مدارس في الدولة الرومية والدولة الساسانية الإيرانية، هنالك الفلسفة الإغريقية، وكان هنالك الملحمة الإيرانية، وكان هنالك الآداب الهندية، وكانت كتب الويدا، وكان العهد القديم والعهد الجديد، وكانت بيوت المدارس في المدينة المنورة. كان الناس يتعلمون، ولكنهم كانوا باسم العلم يتعلمون الجاهلية. كانوا يباعدون بين العباد، بين خالق العباد، بين الخالق والمخلوقات. كان العلم حاجزا بين الناس وبين ربهم تبارك وتعالى. وإذا بهذا الوحي الأول جاء يربط العالم بخالقه، يربط العباد بالمعبود، يربط الخلق بالخالق. جاء ليقول للناس جميعا، عربيهم وعجميهم وشرقيهم وغربيهم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. وليس ذلك تسمية أن يقول الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم ثم يخالف الألوهية والربوبية ومعاني الأسماء والصفات والحاكمية المطلقة لله تبارك وتعالى، ويخالف الشريعة الإسلامية والمناهج التعليمية الربانية ويقول بسم الله. أليس هذا استهزاء بسم الله تبارك وتعالى؟ اقرأ باسم ربك الذي خلق، يعني اقرأ مؤمنا بالله، مؤمنا بصفات الله تبارك وتعالى. ماذا نقرأ؟ هل نقرأ هذه الكتب النحو والصرف والأدب والبلاغة والحديث والتفسير والفقه والأصول التي تدرس عندنا في دائرة ضيقة في المدارس الإسلامية؟ أم أن الله تبارك وتعالى يريد منا أن ندرس السماوات والأراضين، أن ندرس الجمادات والنباتات والحيوانات والإنسان، أن ندرس كل شيء؟ يريد الله تبارك وتعالى منا دراسة هذا الكون كله ودراسة هذه الكوكب الأرضين التي خلقت لنا. خلق لكم ما في الأرض جميعا. وأكتفي بذلك.